خليجي 25، بطولة جديدة من تنظيم العراق. اهلا وسهلا بالضيوف الكرام، ومبارك للعراق. وكاظم راح يجي لو لا؟ انا عبد الرحمن نائل، هاي لحظة ادراك. تعالوا نسولف. كاظم الساهر اجى وين ما اجى، هاي البطولة بطولة للعراق. احنا هسه المفروض من عندنا نطلع من هاي الدوامة. الافضل من هذا انه احنا كان المفروض ندعي شخصيات اهم من عنده على الصعيد الكروي، مثل الكابتن عدنان حمد على سبيل المثال، واي واحد من كباتن 2007 اللي جابوا لنا كاس اسيا، لان بالاول وبالاخير هذا حدث رياضي. هذا البلد اسمه العراق، وهاي البطولة اسمها الخليج، وهاي الاسمين اكبر من انه اكو شخص يجي يسوي او ما يسوي. واللي اجوي من الفنانين والمشاهير ما قصروا بحق تنظيم هاي البطولة، لذلك لازم نذكر هذول وننسى موضوع انه هو راح يجي او ما يجي. عاشت ايد كل فنان وكل رياضي وكل مساهم حاول ينجح هاي البطولة. عاشت ايدكم على الافتتاح. صحيح اكو هفوات، لذلك هسه نريد ننقل صوره زينة عن بلدنا العراق، وما ننطي المواضيع الجانبية اكبر من حجمها، ونستمتع بالبطولة بالاول وبالاخير.